اليوم باش نسمعكم تحفه. مرحبا بكم في التركينه. نحكيو على groupe rock من اول les groupes rock في تونس، تاريخ الولادة اول السبعينات، الاسم Les Dalton. الغنية اللي باش نسمعها لكم اسمها علاش. اما لحظة بركة، شوية information ات، شوية معلومات، شوية. Les Dalton groupe rock jazz، يلعبوا des reprises نتاع غنيات معروفين في وقتهم، كانوا influencés برشا بش اسمه ستيفي وندر. كانوا يخدموا principalement في الوتله و les centres culturels. الخدمة في الوتله فيها حاجات باهيه وحاجات خايبة. حاجات خايبة على خاطر les touristes يحبوا يسمعوا حاجات بالامريكان ولا بالفرنسي، donc الحاجة هذيا خلت Les Dalton ما يكتبوش موزيكا بالتونسي. الحاجة الباهيه الفلوس. وفي 1973 بعد ما لموا تفتوفة باهية طلعوا الروما باش سجلوا أول وآخر titre ليهم علاش. اسم الغنية علاش. الفيديو الجاية كارتاغو. توا نخليكم مع morceau علاش للفرقة الموسيقية Les Dalton. تبع التركينة.